أنا عند الشيخ مسخر ست الكل. انتي مثل ما سترت عليكي شيلي عني هم البيت. بس اجت ام صخر شلون فاهمة الموضوع ما بعرف، الله بعيني عليها. ايوه مينو هاي؟ روقي. ايش روقي ما روقي؟ ابو صخر مين هاي؟ روقي وافهمي. جايبلي شراشيح عباتي، مين هاي؟ مين هاي؟ روقي وعرفي الموضوع وبركي. لا ما تقعد ولا توقف، لا تطول ولا تقصر. انا بقعد بقصر، انا بطول بقصر، بركي وافهمي الموضوع. لا تطلع علي بالعالي ولا تعصب ولا تولول، ترى انا واصلة لعندي عند السما. مين هاي الشرشوحة؟ لك بركي وشوفي الموضوع. الله ربي ما أبرك خيي، أنا ما أبرك، بس فهمني بسرعة، ما تخلي صوتنا يطلع على الجيران. شو أفهم ما أفهم، ما بفهم شي لحتى تطلعني هالشرشوحة من هون. شرشوحة بتجيب لي شراشيح. قومي يلا من بيتي، قومي. أنا ما برجع على البيت إذا ما طلقتك. كمان بدها تطلقني؟ فوت يلا لجوا، فهمني شو هي السيرة، يلا بسرعة. يلا لأنه نار في قلبي وعم تغلي، يلا. هاي كانوا عم بيلحقوها ولاد الحارة. ايوه. قالت لي استار علي وإيش ما بدك بعمل لك، وإذا متجوز بساعد مرتك بكل شيء. يعني أنا أساس بدي مين؟ حدا قال لك إنه أنا بدي مين يساعدني؟ أنا بساعد لبلد. أنا قلت لك عشان تشيل هم.